السلام عليكم، مرحبا بكم في فورماسيون اوتوكاد 2018. دونك في الحصة الأولى تعرفنا على هاد لي كوموند يوتيليزي نورمالمون. قلنا أول حاجة كرينا لين، تبعنا ديكالي، عاد من بعد درنا اجيستي. دونك بالنسبة لهاد لي تخوا كوموند خدمناهم في الحصة الأولى. بالنسبة للحصة الثانية أو بيان الدرس الثاني خدمنا ريكتونغل ديكومبوزي. دونك هادو هما لي جداد في الحصة الثانية، أما ديكالي ديجا درناه في الحصة الأولى، وكذلك اجيستي درناه في الحصة الأولى. وجوردي غادي نخدمو إن شاء الله سيركل كذلك ديبلاسي كوبيي. هادو هما الحوايج الجداد لي راه ديجا خدمناه في الحصة الأولى. مي افون دو باسي دو تراسي ou bien ديتيليزي هاد لي كوموند، غادي نحاول نعاود معاكم هاد ريكتونغل ديكومبوزي. دونك نمشي للإسباس أوبجي عندي ou bien إسباس دو ديسان. جو في سيليكسيوني هاد الفورما وكتكليكي هنا وكتجليسي لا سوغي ديالك حتى ليكستريميتي لاخر وكتكليكي ببوطون دروا ودير سوبريمي إيفاسي. سينون ندير كونترول زد باش نرجع، كونترول زد باش نرجع للورا، ولا كنكليكي هنا وكنجليسي حتى لهنا وكنكليكي على سوبريمي في الكلافي. سوبريمي في الكلافي كندير كونترول زد نرجع للورا. بور سيليكسيوني تو كنديرو كونترول ا في الكلافي، كونترول ا في الكلافي. إلا جبنا الكلافي ديالنا، غتبان لك هي هادي، يعني كدير كونترول، كتكليكي هنا كدير كونترول ا. دونك انا سيليكسيونيت كلشي وكنكليكي على سوبريمي. بيان. دونك غادي نمشي لا باغ دو ديسان، ديجا خدمنا فيها ليني وخدمنا فيها ريكتونغل. دونك نعاود نكليكي على ريكتونغل، نكليكي هنا ونجليسي لا سوغي ديالي ونطابي في الكلافي 210. نكليكي بيان سور على طابيلاسيون، ديجا وريتها لكم في الحصة السابقة باش كيبان لكم هداك القفل. من بعد ندخل 297 ندير اونطري. فوالا. دونك بالنسبة لهنا نورمالمون مكيبانش ليا الديسان ديالي مزيان. دونك كندير زد في الكلافي ونكليكي على اونطري وندير او تي اونطري. دونك زوم ايطوندي. دونك بالنسبة لهنا شنو غندير؟ غادي ندير دابا ديكالي. إما كنكليكيو على لا باغ دو موديفيكاسيون على ديكالي، ou bien كنكتبو في الكلافي دي سي، طابي دي سي في الكلافي اونطري. قالك هنا سبيسيفي لا ديستونس دو ديكالاج شحال فيها 10 اونطري. نكليكي هنا وندخل لداخل ونكليكي ندير إيشاب باش نخرج من الكوموند. دونك فهنا دابا في هاد الحالة إلا بانينا هاد ريكتونغل مجموع، دونك خصني ندير ليه ديكومبوزي. كنكليكي على هاد لوتي هنايا ديكومبوزي اللي هو قلنا لكم غنتعرفوا عليه اليوم. كذلك ديكومبوزي هو هذا. دونك ديكومبوزي كنكليكو على ديكومبوزي، ولا كدير دي او في الكلافي اونطري. دونك الا كليكيتي هنا ها هو راه صافي ديكومبوزي، دونك تسيباراو مع بعضياتهم. بيان. دونك دابا غنجي نكليكي كذلك على ديكالي هنا، ولا ندير دي سي اونطري بشحال 10. نجي نكليكي هنا ونكليكي لداخل، نكليكي هنا ونكليكي لداخل، نكليكي هنا ونكليكي لداخل، نكليكي هنا ونكليكي لداخل. دونك 1 2 3 4، ولا دير 3، ولا شوف نتا الفورما A4 كيما بغيتي تراسيها. بيان. دونك دابا هنا شنو خاصني دابا ندير ديكالي لهاد الجهة. نسوبريمي هذا نخلي غير 3. دونك ندير دي سي ديكالي بشحال 50 اونطري. كليكي على هذا نجي حتى لهاد الكوطي هنايا، نكليكي هنا نمشي حتى لهنا، ندير بوطون دروا
اونتري او بيان ايشاب في الكلافي. غنمشي دابا لهاد الكوموند اللي هي اجيسي اللي هي كتبان لينا اجي، ندير جي اونتري اونتري دوبل اونتري في الكلافي. دونك ونكليكي على هاد، نسيليكسيوني هذا نحيدو، نسيليكسيوني هذا نحيدو، ونسيليكسيوني هذا كذلك، اي اوسي نسيليكسيوني هذا ايشاب باش نخرج من الكوموند. نمشي نكليكي على لين، ندير ال اونتري، نجي لو ميليو هنا ونكليكي هنا بوطون دروا اونتري. دونك فوالا انا ديسينيت فورما A4 ديالي. دابا خاصني دابا نديسيني سيمبول او بيان نورم اوروبيان نديسينيه. دونك اول حاجه شنو غادي نخدم دابا؟ دونك هنا خدمت ريكتونغل ديكومبوزي ديكالي اجيستي خدمتهم. دونك دابا غادي نخدم سيركل وغادي نخدم لين اي ديبلاسي اي كوبي. دونك هادو هما الحوايج اللي غادي نخدمو اليوم هادو. دونك اول حاجه اون كومونس بار سيركل، نجي سيركل هنا ونكليكي هنا، قالك سبيسيفي لو غايون. دونك غادي نحاول ندخلو لو غايون ديال لو ديامتر او بيان ديال هاد القطر، او بيان عندنا او بيان كنكليكو بوطون دروا وكنديرو ديامتر وكندخلو لو ديامتر ديالنا. لو ديامتر ديالنا من هنا حتى لهنا شحال كاين؟ كاين 10. دونك ندير انا غير 8 اونطري. دونك هنا درت السيركل ديالي. دونك من بعد اش غندير؟ غنمشي نكليك على اوتي ديبلاسي اللي هو هذا ديبلاسي، ونجي نكليكي على هذا ونكليكي على اونطري في الكلافي ونجي نكليكي هنا ونديبلاسي هذا الوسط، نكليكي على لين من هاد البوان حتى لهاد البوان، نكليكي على لين من هاد البوان حتى لهاد البوان، ندير اونطري باش نخرج من هذا، نجي ندير ديبلاسي لهذا، ديبلاسي كنكليكي على هنا ولا كندير دي بي، نجي نسيليكسيوني هاد لالين عندي ونكليكي على اونطري بوطون دروا ولا اونطري في الكلافي، نكليكي هنا ونجيب هذا ديالي حتى لهنايا ونكليكي بيان. دونك انا دابا درت ديبلاسي، دونك خاصني دابا ندير كوبيي لهذا. دونك كتجي لهذا اللي تحت ديبلاسي كوبي ها هو، ونجي نكليكي على هذا، اما نكليكي على اونطري في الكلافي ولا نكليكي بوطون دروا باش نفاليدي هذاك الكوموند، نكليكي على هذا ونجر حتى البلاصه اللي بغيت، ندير ايشاب باش نخرج من الكوموند. دونك بالنسبه للنورم اوروبيان كيكون سيركل كبير بسيركل صغير بحال 30 بحال نورمالمون 32 كون. دونك هنا غندير ديكالي لهذا، كليك على ديكالي فين هو ها هو سبيسيفي لي ديستونس طونكو عندنا 8 هنا. دونك ندير غير جوج ديال الديكالاج ونكليك على اونطري في الكلافي، كليكي على هذا ونجي نكليكي لداخل للشاب باش نخرج من الكلافي باش نخرج من الكوموند بيان. دونك دابا نكليكي على لين ديالي، نجي من هاد البوان حتى لهاد البوان كليكي ندير ايشاب ونكليكي هنا، يعني لا لين ديالي من هنا حتى لهاد البوان ندير ايشاب باش خرج من هنا. دونك نكليكي على هذا ونكليكي على ايفاسي، هذا ندير ليه اجيستي تا هو. دونك اللي هي اما كنكليكي هنا اما كندير جي اونطري اونطري ونحيد هذا ونحيد هذا ونحيد هذا وندير ايشاب. من بعد نجي نكليكي على هذا ونكليكي على هذا ونكليكي على هذا، نمشي نخدم هاد الكوموند ديال ميغوار. دونك هنا عندنا كوبي، دابا هنا غادي نخدمو بكوبي ميغوار، نكليكي على هذا ونجي من هنا ونكليكي هنايا ونكليكي على اونطري في الكلافي. فوالا انا خدمت
symbole ou bien la norme européenne, la norme ديالنا. دونك نجي نكليكي على لين من هادو بوان حتى لهادو بوان، نحاول نكليكي على هذا ونكليكي هنا تتبان ليا هاد لابارتي حمرا، ونجرب شوية ندير واحد 1 ملم باش نخرج لاكس ديالي. كليكي هنا ندير 1 ملم، خرجت لاكس ديالي ندير إشاب. كليكي هنا ونكليكي هنا تبان لي أحمر ونجر ندير 1 ملم. نكليكي هنا تتبان لي حمرا ونجر ندير 1 ملم إشاب. دونك فوالا أنا كخييت لا نورم أوروبيان ديالي و بيان لا نورم ديال الديسان ديالنا هو هذا. دونك في الحصة المقبلة إن شاء الله غادي نتعلمو التكست ونتعلمو كذلك كومون فيغ لا كوتاسيون، عاد من بعد نشوفو كيفاش نعمرو الكالك ديالنا باش نخدمو لي زاكس ou bien les traits cachés ou bien les traits mixtes fins ou bien les traits interrompus fins. Donc نديزومي هادي فوالا أنا خدمت فورما A4 ديالي.